من الحاجات الغريبة بقى عن موضوع النحل ان النحل لما بيقرص اي انسان مفيش لحظات معدودة وتلاقيه مات. ولو عمرك سألت نفسك ايه اللي حصل، فالإجابة ببساطة ان الذنب او اللاسع بتاع النحلة مش مؤهل اصلا انه يلسع انسان. اللاسع ده مهيأ اكتر انه يلسع حشرة بتهاجم المستعمرة بتاعة النحل. تقول لي ماشي يا عم على راسنا، فين برضو المشكلة؟ ايه اللي بيخلي النحلة تموت؟ المشكلة بقى ان الذنب ده متصل بأجزاء حيوية مهمة في جسم النحلة، زي الجهاز التناسلي والمعدة وبعض العضلات وكمان الأعصاب. وعلشان كده لما الذنب بيغرز في جلد الإنسان، النحلة بتحاول بكل طاقتها إنها تسحبه من الجلد مرة تانية، ما بتقدرش تخرجه لأنه بيبقى مثبت جامد. ومن الحاجات العجيبة بقى إن كمان في موضوع الذنب بتاع النحل ده، إن النحلة بعد ما بتلسع أي إنسان وتحاول تشد نفسها فما تعرفش فينفصل الذنب عن جسمها وتطير، اللاسع اللي بتسيبه في جسم الإنسان ده بيفضل صاحي. وعلشان كده من المهم إن إحنا لو تعرضنا للسعة نحل نشيل السن بتاعها من جسمنا في اسرع وقت. ولو عايز تتفرج على الفيديو كامل هسيب لك لينك الحلقه كامله في اول تعليق.